السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف أحوالكم؟ أتمنى كامل تكونوا بخير. إذا أعزائي الآن راح نحط لكم الفيديو الثاني أو الجزء الثاني لمشاركة المشتريات. بطبيعة الحال الفيديو هذا مختلف جدا عن المحتوى اللي نقدمه واللي ما فيش كلام زائد ولا أي شيء، ولكن طبعا نزولا عند المشتركين اللي طلبوا مني هذا الأمر، فما بغيتش نخليها في خاطركم وتحدثت معكم يعني بلهجتنا يتو. فنتمنى انه اي يعجبكم. انا فريمون شريت هذا. فيه كاين تاع 5 اون 1 وكاين تاع 3 اون 1. فيه ديفايدرز تاع تقدر تبدلهم. تدير يكون عندك ما على باليش محور يكون اكبر من محور تاني او هكذا. دونك الديفايدرز تاعهم نحيهم كاريمون هكا هما، وتعاود ترجعهم عادي جدا. خلاص دونك كاين تاع 5 اون 1 وكاين تاع 3 اون 1. الحاجة اللي من موراها هي لو نوت بوك. دونك النوت بوك هذا بون ستيكرز انا درتهم توجور. نوت بوك هذا عجبني باسكو فيه بزاف ديكريتا، اونفان جي تروفي كيلكو شوز دو كونفينابل بالنسبه ليا. بون الكفر تاعه خشين كيما راكم تشوفوا هنايا، خشين دونك سا بروتيج لي فوي تاعه هنايا داخلين، ستادير ما تخافش عليهم. في النهايه تاع هنايا كاين باكيت باشات تدير فيها واش تبغي. لي فوي تاعه اغيور مخطين و غي ولا اغيور جو سبع، المهم مخطين وفيه عدد تاع لي فوي كبير بزاف ماشي يومين يكمل وما فيهش ديفايدرز، تادير ما يغبنكش في الحركه تاعك بمعنى ما يحدلكش من الشوا تاعك. دونك تالمون لي عجبني رحت نجري لقيت ولده، اي جبت ولده معايا دونك فو با نسيبارو لا فامي. دونك ولا عجبني بزاف. سي تري تري رار دو تروفي ان ميني نوت بوك اللي تقدر تكتب فيه ليبرامون، ترفده نورمال وتكتب. دونك الكافر تاعه تاني خشين، فيه هنايا هذيك الباكيت توجور. دونك عجبني بزاف. وهاد لو ستيلو ملصقه فيه اكثر من اللي عجبوني. رحت زدت شريت ميني وانز والكبير كان ديجا كمل. دركا نروحو لي ستيلو. اكتشاف الموسم هو لي ستيلو الجافين. انا جو تروف بزاف دي بروبليم مع القلم الجاف، معنى لو ستيلو نورمال هكا. جو تروف دايما بروبليم معاهم توجور، سوا يديرونجيني في الحكمه تاعها، سوا يديرونجيني في الحبر تاعها يتقطع، ولا في الوسط تاع الحرف تلقى روحك ان بتي فلو هكا. دونك هاد الخضره عجبوني هادو، لقيتهم وشريت منهم بزاف وعجبوني بزاف. دونك فريمون جو كونفيرم هاد لو برودوي عجبوني. ومن بعد هادو تاني من بعد باغ لا سويت شفت هادو تاني في المسكه تاعهم شابه ساجليس على في الورقه، ومام شغل الشكل تاعهم شباب. لي دو ان فات لي دو مارك في زوج شابين. هاهما هذا تاني شريت لو نوار اي لو بلو، وهذا تاني واحد نوار واحد بلو. بون هادي دونك تالمو عجبوني شريت منهم الدابل، وهادو اكتشاف من بعد نزيد نشري منهم. دونك انا تالمون لي نلقى بروبليم باش نلقى حاجه كي مكونفيان تري تري بيان نشري منها، كي نلقى حاجه تعجبني نشري منها بزاف بوغ نو با اشتي من بعد هذيك رحله البحث عن المفقود. دونك هادو بالنسبه للاقلام الجافه. بالنسبه هادو من جهه لو بوينتور تاعهم اتس فين لاينر، ومن جهه واحده اخرى دي فوتر 1 مليمتر. دونك كاين لو نوار اي لو بلو عجبوني باسكو نخدم بهم حاجه تاع بلانينغ، ولا العفسه اللي فيهم لو كان ما تكونش تكتب سور ورق مقوى ولا يطبعوا لك في الجهه الثانيه من الورقه. مي معليش انايا توجور لما نخدم بهم في النوت بوك ولا تكون عندي حسابي في الصفحه اللي من وراها يكون علق ستيكرز ولا اي حاجه نلصقها باش ما يبانش هذوك الخطوطه ويكون الشكل مش مليح. دونك تاني تالمو عجبوني شريت منهم بزاف. دونك هادو اللي نخدم بهم، سوا الحلا اللي نخدم بهم راهم في لافوس. وهادو لي ستابيلو فين لاينر 0.4 مليمتر. بون عجبوني بزاف هاد لي 3 كولور. عجبني الاولى هذا، ولما عجبني دونك جي كونفيرمي شريت هاد لي دو زوتر كولور. وانا فرانشمون نبغي اون مارك واحده اخرى نخدم بها بزاف وعندي منها بزاف، بصح ما راهاش كاينه.
وهادو انتريساوني لي كولور اللي فيهم. دونك بوغ لي غوم ما تديروش عليه هذا الجانب المظلم. عجبوني باسكو نوار بالدوري عجبوني، دونك وحده اللي نخدم بها ميم سا غون تري بيان تمحي مليح. مي جبتهم وزدت جبت معاهم ماماهم لما لقيتها، من بعد لقيت روحي بلي درت كوليكسيون تاع دي غوم. pourtant j'ai une autre collection. bon next silhouette. هادو اللي يكتبوا sur un fond noir. هما جايين دي فوتر presque. voilà يكتبوا sur des fonds noirs. شريت معاهم ميم ان بتي نوت بوك لو فون تاعه كحل جوست باش نجراش منها صوالح نكتب. المهم هادي بور الاخر. en ce qui concerne les surlineurs زدت برك لو موف من هاد الكوليكسيون باسكو كانت عندي، وشريت لو دوزيام من هذا باسكو نستعملها بزاف، وشريت لو دوزيام من لو جون باستيل هذا باسكو تاني نستعملها بزاف. الجانب المظلم don't blame me. دونك هذه هي en ce qui concerne صوالح تاع لي ستيلو. بالنسبه للستيكي نوتس بون هذه تاع نهضروا على لا تروس عجبتني حاجه فيها. دونك صغيره ترفدها اي بلاصه تكون مع تديها معاك، صغيره مي ترفد مليح الصوالح. اللي عجبتني فيها هي هاد لو تروك، هاد ليكستنسيون تاع لا سينتور تاعها تسمح لك انه ما تجبدش كامل حوايجك، سينو تحطها كيما هكا وتبقى تيتيليزي في لي ستيلو تاعك ليبرامون. بون لو ستيلو تاني شريت هذا اتس جل بن اي ثينك. المهم يكتب هاي تاني مي فوالا. هذه بور لي ستيلو. نروحو دركا للستيكي نوت. بون هادو دي زيتيكيت تاع الاسماوات. بون انا ما نستعملهمش، ما عنديش زعما ما نحتاجهمش، بس عجبوني I bought it. هادو it's a private message هكا تكتب فيهم هنايا، من بعد تعلقهم كيكو بار. بون بور بيج ستامبس كاين هادو اللي هما هادي راني قاسمتها، هما في الاصل يجوا 8 ماركور دو باج. دونك هادو اللي شريتهم هاد الخطره. اما الاخرين عندي ان طا منهم بزاف فوالا اللي شريتهم هاد الخطره. دونك خدمت بالنوت بوك صغيور. شريت هادو اللي هما صغار لو جون لو فير، كانت عندي هذه من قبل. مي الاكتشاف والحاجه الشابه اللي لقيتها، لو كان تسقسي اي واحد يخدم بستيكي نوت تقول له شنو هي الحاجه اللي ديرونجيك لو بليس، يقول لك لما نعلقها وتبقى طالعه. هي سيرت كاين ان تكنيك لما تبغي تنحيها من الغراء تاعها تنحيها بالجنب، ماشي تنحيها كاريمون هكا. دونك بصح توجور كاين هذاك الخطر تاع تبقى طالعه كيما هكا بارفوا في الكاي تضربها بيدك ايتو. من الاكتشاف الرائع اللي لقيته هذه الخطره هو نوت ستيكي نوت بصح فيهم لاديزيف تاعهم كومبلي كاع في هاد الورقه، غير هاد لا بتيت بارتي اللي باش تاغاشي بها الستيكي نوت اللي ما فيهاش لاكول هذه. دونك عجبوني بزاف. كاين هاد لا فورم وكاين هذه تاني عجبوني بزاف. ان فات ما على باليش اسكو، المهم انا ما كنت شايفتهم قبل عجبوني. دونك ما تخافش لا يطيروا لك ايتو. هادو كنت شريتهم في فتره معينه ويا. دونك هادي تعجبني باسكو ان فات دير بهم كوم دي ماركور دو ديدي ولا. هادي باغ اكزومبل جود ايديا. بون نعطيكم نصيحه، توجور لما تكون تخدم في حاجه وتطيح في بالك فكره واحده اخرى سجلها باش ما تبقاش تدور في راسك وتضيع عليك المراجعه. دونك انا في طبيعه توجور نكون نخدم في حاجه وعقلي يروح لحاجه واحده اخرى ويجوني افكار شابين في هذاك الوقت، يعني لما ما نكونش مركزه على حاجه بزاف يجوني افكار فيها. دونك توجور نسجل هذيك الفكره ونحط هذه. دونك نعرف لما نقلب من بعد في الاخر نعرف بلي كاينه فكره كلكو بار هنايا في هذيك البلاصه. هنا تشيك بوينت تدير حاجه لما تكون باغي دير اون كومباريزون تعاود تولي انسي دو سويت. كيما قلت لكم لو سيستم مليح، تدير لما تكون كاينه فكره نعلق غير هذه ماشي نحط هذه ولا هذه وما على باليش انايا، ومن بعد مخي نغبنه باسكو نقعد نعاود نقرا من جديد. كي نشوف هذه ديريكتومون نعرف بلي كاين فكره جديده. دونك pour les sticky notes I have a lot.
بصح كوم سي تحسب غادي يكملوا يعني مش عارف. ما اللي عجبوني هادو بزاف اللي فيهم لاديزيف كومبليتمون. هادو صح دي ماركور دو باج ولا دو عناصر. دونك فوالا بور sticky notes. كاين هادي تاني it's like for to do list or something. سي بور تو دو ليست ولا حاجه تحطها قدامك وتسجل عليها افكار ولا اي حاجه. ممكن انك تستعملها كما قلنا تكون تراجع في حاجه وتحطها حداك ويكون عندك افكار ولا تسجل فيها. دونك اون سكي كونسيرن لي سورلينور كما قلت لكم عندي ديجا بزاف. جوست شريت لو دوبل من زوج نخدم بهم كثيرا و ساي سي بون. هذه هي كملت لا كوليكسيون تاع وحدين. دونك عندي هادو المسكه تاعهم شباب بزاف نخدم بهم ميم جايين خشان هنايا صديق انتري يعمر لكلش. عجبوني تاني هادو جايين جل. ما تخافش من لي ستيلو لما يكونوا دي فوتر ولا يطاشوا لك. بور لو ديكور العام اللي فات اذا تعقلوا جافي كان عندي لو تيم اللي كنت نخدم به كيما تاع تنظيم المكتب. قلت لكم خدموا بان تيم. العام اللي فات لو تيم كان سباركلي بلاك اند وايت اند سام برونز. مي سنا بانت لي بلي جو فو فوار هاد لي كولور فيف اي تو دونك درتهم هكا باش يبانوا لي كولور تاعهم. وشريت هذه تاع ستيكي نوت. بون هي تجي فيها دي في بلونش هنايا. انا نحيتهم وحطيت في بلاصتهم ستيكي نوتس تاعي و بون ترفد مليح. وهنايا راني حاطه البيج ستامبس تاعي. فوالا فيها هاد الزياده بولي كارت. انا حطيت فيها ماي بيج ستامبس هذا بزاف. و فوالا نورمالمون هادو هما الصوالح اللي شريتهم دغنيغمون. دونك هذه هي. نتمنى ان ينال الفيديو اعجابكم وانكم تشتركوا في القناه وتضغطوا على جرس التنبيه لكي يصلكم الجديد اول باول. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.